Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, on va faire une récapitulation. Chez une récapitulation. Nous avons un nombre de questions de la deuxième année par rapport à la troisième année collège. D'accord? On a les questions de compréhension. La première, relève le nom de l'auteur et le titre de l'œuvre. Le nom de l'auteur et le titre de l'œuvre. Chna ou le nom, yani ism el katib et le titre. Kulchi kikoun adna f le masdar le taht. Dik el ktaba li en grand li kahla. Jouj, à quel public s'adresse l'œuvre? Hna khassek tqra. Qalek hnaya el ina jomhour yani mtoujha had el riwaya hadi ou el moqtataf min had el riwaya. 3. Quel sujet évoque-t-il? Chna ou le mawdou li ktaalju? 4. Trouve une explication au racisme dans le texte. هنا قالك غادي تجبد لينا التعريف او الشرح ديال الغاسيزم في النص. 5. Recherche dans le texte le titre d'un autre roman. قالك هنايا تقلب في النص على واحد العنوان ديال واحد الروايه واحده اخرى وراه باينه. نمشيو دابا لا لونغ اي كومونيكاسيون. هنا عطينا complète les phrases suivantes par une conjonction de coordination. Je nomme les conjonctions de coordination. Huma, ou, et, car, ni, donc, etc. Adna, seba, 7. Jouge. Identifie le type de proposition. Naf dicté khasna diro DES. Proposition suivante. Naf khasna. هاد الجمل هادو نقول لهم شنو هما اين تيب دو بروبوزيسيون داكور واش هي بروبوزيسيون سامبل ولا كومبلكس ولا سوبوردوني المهم ركزوا فيها مزيان غادي تعرفوا شنو هي 3 اكسبريم لا كوز اون يوتيليزون ليكسبريسيون ميز انتر لي بارونتيز يعني هنايا عطينا جمله كتشوفوا فيها حنا خاصنا نديرو ديك سي باسكو داكور خاصنا نديروها في هاد لا فراز هادي 4 اكسبريم لا كونسيكونس اون يوتيليزون سو كي انتر بارونتيز هنا خاصنا نعبروا على لا كونسيكونس شنو هما العبارات ديال لا كونسيكونس عندنا تيلمون كو سي كو الوغ دونك فوالا سي كو سي دائما كتجي قبل من لادجيكتيف ركزوا مزيان ديما كتجي قبل من لادجيكتيف قلبوا نشوف في الجمله هنا شنو فينا هو لادجيكتيف سو شي ميشون هنا عندنا ميشون هو لادجيكتيف يعني سي خاصها تجي قبل لادجيكتيف 5 اكسبريم لو بوت اون امبلويون سو كي انتر بارونتيز شنو هما لي اكسبريسيون دو بوت عندنا افان كو افان دو بور كو اكسيتيرا هنا عطينا اون فراز قالوا لنا خاصنا نديرو afin قلنا متى تكون عندنا afin que الفعل اللي موراه خاصو يتصرف في السبجونكتيف الا كانت عندنا afin de الفعل اللي موراه ما كيجي ما مصرفش داكور ركزوا مزيان داكور اكسبريم لا كونسيسيون عندنا لا كونسيسيون شنو قلنا هو اتفاق بشكل جزئي ماشي كلي باغ اكزومبل تنقول لك سيرت فوتر ايدي اي كوريكت مي tu dois la développer. هنايا قلت لك هنايا سيرت هي العباره ديال لا كونسيسيون قلت لك بالتاكيد ان الفكره ديالك راها صحيحه مي هذا اتفاق جزئي ولكن ملي تنقول لك مي يعني صافي هذا اتفاق جزئي ماشي كلي دخل ديك مي ولكن خاصك تزيد تطورها اكسبريم لا كومباريزون شنو هي لا كومباريزون لا كومباريزون اسهل ما يكون عندنا العبارات عندنا فات 3 ديال لي تيب عندنا l'infériorité, supériorité et l'égalité. L'infériorité fait moins que, supériorité fait plus que, ou dans l'égalité fait comme, rassemble, etc. Et nous allons vous lire le jumel et vous allez comprendre pour que vous puissiez correct. Et bon courage.